اهلا. دعيك فريدريك. ودعيك سيدريك. يا اهلا شباب، تفضلوا. خلينا نتاكد بداية اذا امكن، مزبوط هون بيت الاستاذ جون كلود فان دام؟ صح. وهيدي صفحتك على الفيسبوك؟ صحيح. نحن خدام بالكنيسة يلي اندفن فيها صديقك المرحوم نجيب. العجيب. ايه نجيب صديق، الله يرحمه نجيب، الله يرحمه. وحضرتك حطيت دمعة على الفيسبوك على ورقة النعوي. صح صح، اقل واجباتنا هيدي. وصراحة استاذ جون كلود ما حدا اجى على الدفن غير عيلته للمرحوم نجيب. نعم. العجيب. okay. وسلت بدل الاكاليل فاضية. فقلنا نمرق على كل شخص زرف دمعة على الفيسبوك، هيدا الوجه مع دمعة، ومنلم منه بدل الأكاليل. كيف؟ ايه والله صراحة خرب لنا بيتنا هالفيسبوك. كنا نعمل أقله 3 ملايين ليرة بأصغر دفن. فبقديش بدك تتبرع؟ قديش بدك تتبرع؟